مرحبا سي حسن، نتشرفوا. احكينا على حضورك اليوم في JCC، عندك فيلم، invité، شنو؟ والله انا الساعة هذيا حفل زفاف يعني pour moi وطني، donc الكلنا on est obligé d'être là par plaisir comme vitrine نتاع تونس، وباش نرحبوا بضيوفنا surtout من كل انحاء العالم. تحية خاصة لضيوفنا المصريين ان شاء الله. اكيد خاصة المصريين. والله هما رحبوا بيا برشا في بلادهم، donc انا نرحب بهم اكثر اليوم ببلادي. واللي نحتفل به مش فيلم في المهرجان، ولكن عمل قريب ان شاء الله باش تشوفوني فيه انا والاستاذ حسن كشاش mon mari. مرحبا، مرحبا بيك في تونس، انستنا. الله يسلمك، ميرسي. زوج اللي ما نجمش نعيش بلا بيه. اي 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 اي. مريم، حكينا على JCC par rapport عمناول، فما فرق، تبدلوا حاجات، ايش فما؟ السؤال هذايا احنا مازلنا في الدخله، يعني حتى الزفه ما زفينا. من الدخله، انت احنا عمناول بدينا من الدخلة في المشاكل. والله ما نتصورش، بالعكس عمناول في l'ouverture كانت من احلى les ouvertures اللي تعملوا في ايام قرطاج السينمائيه، وهذا فيه فضل كبير السي نجيب عياد اللي انا شخصيا عندي فيه ثقة كبيرة. c'était une très belle scénographie، un très beau tapis، pourtant في صاله ماهيش سهلة كيما صاله الكوليزي. يعني كتنسيق وكتنظيم c'était magnifique. عملنا تظهر لي تحكي على اللي قبل، لكن فما اللي قبل نجيب عياد وفما اللي بعد نجيب عياد. عملنا نجيب عياد ça s'est très très bien passé، والسنة نجيب عياد ça se passera encore mieux. Merci beaucoup. Allez, bonne soirée. Merci.